السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه لا فيديو. غادي نديرو ان شاء الله كما قلنا في البروجي ديالنا اللي درنا في الروبو. قلنا غادي نتعلموا كيفاش نديرو الكالكول في لا نورم ان في 65 ماروك. حنا درنا ان بروجي ان هونغار، ودابا نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا في هاد لا نورم مانويلمون. غادي نشوفوا ان شاء الله ايتاب باغ ايتاب. حنا قلنا اون سيتوي في ستات. هذا البروجي ديالنا اللي غادي نصايبوه كاين في ستات. اول حاجه اللي خصنا نديرو هي نعرفوا في اين ريجيون كاينه ستات لا فيتيس ماكسيمال ديال لو فون في هذيك البلاصه في هذيك لا ريجيون اي لا بريسيون ديناميك. انا صايبت لكم لو كور كامل في لو سيت. قبل ما هادشي جو فوز انفيت ا سابوني في لاباج، حيت كاينين دي كور اللي كنكتبو ما كاين لاش ندير عليهم واحد لا فيديو، وكاين كتوبه وكنبارطاجيهم ديريكت في لو سيت وكنحطهم هنا في لاباج فيسبوك الا كان شي واحد انتريسي بهذاك لو كور. دونك كما كنشوفوا هنا ان في 65 ماروك. حنا قلنا خصنا اول حاجه لا ريجيون ديال هذاك لو بروجي ديالنا. اول حاجه حنا اللي كنقلبوا عليها دابا في هذا لو كور كامل هي لا بريسيون ستاتيك. هاد لي زانكونو كاملين ما عارفينهمش، خصنا نعرفوهم بالوحده بالوحده، وهذا الشيء اللي غادي نشرحوه هنايا. دونك حنا قلنا لا ريجيون، حنا في ستات في مدينه ستات هي هذه لا ريجيون رقم واحد. هنا الفيتيس ماكسيمال ديال لو فون هي 39 متر بار سكوند. كنلقاوه هنا في لو طابلو. حنا اللي كنا في الريجيون رقم واحد 39 متر بار سكوند. لا ريجيون 2 لا ريجيون 3. هنا في هذا الكور هذا اللي تقدروا تيليشارجيو في هذه لاباج هذه كاينه كل مدينه وفي لا ريجيون اللي فيها. مثلا حنا شفنا ستات، ها هي ستات لا ريجيون رقم واحد. دونك ثاني حاجه اللي قلنا هي لا بريسيون ديناميك اللي كنقدروا كنحسبوها بفي اللي هي هاد لا فيتيس هادي وكاري على 1.63 ولا ديريكتومون من لو طاولو هي 53.5 ديكا نيوتن باغ متر كاري. وثالث حاجه هي لا بريسيون ديناميك اجيسون sur la hauteur KH. هادي غادي نشوفوها دابا. حنا قلنا لا ريجيون الاولى لا فيتيس ماكس دو فون هي 39 متر بار سكوند. لا بريسيون ديناميك هي كو 10 هي اللي شفنا في لو طابلو واللي كنقدروا نحسبوها كما شرحنا. حنا عندنا لو بروجي ديالنا في لا هوتور كامله هي 12 متر، وفي هاد لا هوتور هذه هي 10 متر. عندنا في البينيون 30 متر، وكان عندنا في اللومبال 45 متر، وبين شاك بورتيك كاينه 5 متر. حنا كنا درنا هاد لو بروجي كامل في الروبو. اللي بغى لو بروجي يشوفو راه نخليه في لا ديسكريبسيون. دونك قلنا حنا غادي نشوفو لا بريسيون ديناميك اجيسون على هاد لا هوتور هادي اللي هي كي اش كتساوي 2.5 اش لا هوتور بلس 18 قسمه كي اش بلس سين كي 10 هي هادي. وكاين عندنا ليفي دو هوتور. ليفي دو هوتور هي كاش. كاش كتساوي كيو اش على كيو 10. كيو اش هذه كامله على كيو 10. دونك كتبقى لينا غير هاد لابارتي هادي. نحيدو كيو 10 من هنا حتى تقسم عليها. دونك كيو اش كتولي كتساوي لينا هاد لا فونكسيون هادي اي لون فونكسيون دو لا هوتور افي دو لا هوتور. الا جينا نحسبوها بشي كالكول نوميريك كتخرج لنا 1.042. هذا وحده من لي زانكونو حتى هي لقيناها. كاين عندنا ليفي دو سيت وكاين عندنا ليفي دو ماسك. ليفي دو سيت حنا عندنا ان سيت اكسبوزي لو فون
الا كان ان سيت اكسبوزي نشوفو في اين ريجيون كاينين. حنا في لا ريجيون الاولى، دونك كا اس هي ليفي دو سيت كتساوي 1.35، و كا ام هنا بلوس دو ديتاي على لو كور تقدروا تدخلوا. غادي نخلي لكم هاد لو لين هذا في لا ديسكريبسيون. كاين ليفي دو ماسك. ليفي دو ماسك الا كانت هاد سميتو اللي كنبنيو ماسكي من واحد الكونستركسيون واحده اخرى، مي غالبا كناخذوا كا ام ايغالا 1. عندنا اللي تابعاها هي كوفيسيون ريدكتور ولا ليفي دو ديمونسيون، هو هذا كنقلبوا عليه ديريكتومون في لو طابلو. عندنا ديال اللومبان بوحدو اللي فيه 45 متر، وعندنا اللي فيه 30 متر ديال البينيو. نشوفوا هنا 45، هنا عندنا 0.74، وهنا 30، هنا عندنا تقريبا واحد 0.77. دونك حنا شفنا ليفي دو سيت اكسبوزي قلنا اوفون، ولقيناها من لو طابلو حتى في لا ريجيون الاولى سيت اكسبوزي اوفون. وعندنا ليفي دو ماسك غالبا قلنا كناخذوه واحد، وعندنا الكوفيسيون ريدكتور لقيناه في اللومبان 0.74 وفي البينيون 0.77. غادي ندوزو الكوفيسيون دو ماجوراسيون. هاد الكوفيسيون دو ماجوراسيون كاين بالنسبه لو فون نورمال وكاين بالنسبه لو فون اكستريم. هنا تزادوا عندنا دوطخ انكونو اللي هما تيتا اوتو و تسيتا. هادو تا هما غادي نقلبوا عليهم بالوحده. عندنا طو ال ديبون لاش، كنقول لا coefficient de pulsation dépend de la hauteur. pour واحد la hauteur égale à 12 متر عندنا طو égale à 0.358. هذا coefficient de pulsation. هنا coefficient de pulsation. هاد لي طابلو هادو راه خليتهم لكم كاملين في لو سيت باش نبقاو غير هنا غير في هاد لاباج بلا ما نبقاو غادي نرجعوا. تيتا ال ديبون دو واحد تي ماشي هي طو تي اللي كنكالكوليو على حساب واش حنا خدامين في البيطون ارمي ولا في اوساتور ميتاليك. حنا هنايا في هاد لو كا هذا تي ايغال 0.1 اش على الراسين دو ال. هنا بالنسبه اللومبان راه 0.22 وبالنسبه للبينيون راه 0.18. دابا نقدروا نلقاو تسيتا ابارتير دو هاد تي هادي اللي خرجنا هنايا 0.22 و 0.18. 0.22 و 0.18 من هنا، و تيتا كناخذوها ايغالا واحد. يمكن لينا ناخذوها 0.7 على حساب اش غادي نبنيو. انا خليتها لكم في بحال واحد طابلو في لو سيت. دونك حنا خرجنا تي اللي خرجناها ب اش والراسين دو ال، وخرجنا تيتا لي اون فونكسيون ديال تي من لو طابلو، وخرجنا تيتا اللي هي واحد في لو كا ديالنا. من هذاك الشيء كامل غادي نخرجوا بيتا في لو فون نورمال وفي لو فون اكستريم. هنا بيربونديكولير او بينيون و بيربونديكولير او لومبان. دابا غادي ندوزو نبداو نحسبوا هاد الكوفيسيون هذا دو بريسيون ريزولطون. باش نحسبوه خصنا نخرجوه لاكسيون لي زاكسيون اكستيريور و لي زاكسيون انتيريور. باش نخرجوا هاد سي ار خصنا نخرجوا سي او ونخرجوا سي اي. دونك حنا قبل ما نبداو غادي نشوفوا باللي الكونستركسيون ديالنا غادي نرجعوا على هذا الشكل هذا ونعطيوه السميات ديال لي باغوا. كاينين لي باغوا فيرتيكو وكاينين لي طواتور، وكاينين لي باغوا لي فاس او فون كيضرب فيهم لو فون، وكاينين لي فاس سو فون، وهادو هما لي طواتور او اف جي مثلا او اف جي. وعندنا لا بريسيون وعندنا او بيان سور بريسيون وعندنا ديبريسيون.
في لو كا فاش كتكون سي او ولا سي اي بوزيتيف راه سور بريسيون، في لو كا كونترير فاش كتكون نيجاتيف راه ديبريسيون. حنا غادي نبداو بلي زاكسيون اكستيريور على لا باروا فيرتيكال، ومن بعد نشوفو على لا طواتور، وعاد ندوزو لي زاكسيون انتيريور، ومنهم غادي نكالكوليو لاكسيون ريزولطونت. دونك حنا عندنا لي فاس اوفون سي او ايكال 0.8 ديما، وعندنا لي فاس سوفون سي او ال ديبون واحد غاما زيرو. هاد غاما زيرو عاوتاني ان كونو خصنا نقلبو عليه. دونك كنلقاو بعدا في هاد لو طابلو هذا كاين عندنا لا غروند فاس ولا بوتيت فاس. اول حاجه كنحسبوا واحد لامدا ا اللي هي اش على ا، ولامدا بي اللي هي اش على بي، وحده في لا غروند فاس وحده في لا بوتيت فاس. لا غروند فاس ولا بوتيت فاس هما هادو غروند فاس ولا بوتيت فاس. دونك حنا الا جينا نخرجوا لامدا ا ولامدا بي غتخرج لينا لامدا ا صغر من 0.5. دونك حنا غادي نحسبوها نشوفوها في هاد البلاصه هادي، كون كانت كبر منا غادي نشوفوها في هاد البلاصه هادي. ولامدا بي ايكالا 0.4 صغر من واحد، دونك غنشوفوها حتى هي في هاد البلاصه هادي. دونك عندنا لامدا ا 0.26 هي تقريبا 0.85، وعندنا لامدا بي 0.4 هي 0.94 0.4 0.94 لا 0.85 هي 0.95. دونك هنا حسبنا coefficient de pression extérieure في les parois verticales بالنسبة لي perpendiculaire au lompane و perpendiculaire au vent. قلنا بجوج 0.8 بالنسبة لي فاس au vent، وفي لي فاس سوفون ال ديبون هاد غاما زيرو. غاما زيرو اللي خرجناها من الطابلو ابارتيغ لامدا ا و لامدا بي، فاش خرجت لينا غادي نرجعوها في هاد لا فونكسيون هادي، باش حنا ما غاديش نبقاو نديرو في لي زابليكاسيون نوميريك حتى هادشي باين. لامدا ا غادي نرجعوها هنا، لامدا بي عاوتاني نرجعوها هنا، غتخرج لينا هاد الريزولطا هذا ناقص 0.31 ناقص 0.42. دونك حنا غندوزو دابا لي زاكسيون في اكستيريور في لي طواتور. هما هنا في لي طواتور كي ديبون الغاما زيرو اللي حسبنا، والالفا. الفا هي لانكلينيزون هادي. هنا عندنا 7.59 باش تعرفوها راه كديروا غير الطونجونت موان زان وكتحسبوها. المهم هنا عندنا في لوكا ديالنا راه 7.59 في هاد البلاصه هادي في البينيون، وبالنسبه للومبان راه ايكالا زيرو. كنمشيو لهاد لو طابلو هذا، هاد لي طابلو هادو كاملين خليتهم لكم في لو سيت. دونك كما شفنا هنا لانكلينيزون كنقلبوا على لو الفا ديالنا، هنا لي فاس اوفون وهنا لي فاس سوفون، فاس اوفون وفاس سوفون. هنا قلنا باللي لي بيربونديكولير البينيون الفا ايكالا 0 دوغري في هاد البلاصه هادي، وقلنا باللي غاما زيرو ايكالا 0.94. كنجيو كنقلبوا عليها هنا كنقادوهم. دونك هنا غتخرج لنا ناقص 0.4، وبنفس الطريقه هنايا ناقص 0.4. بنفس الطريقه كنشوفوا الاخرى كاينه لا بارتي لي اوفو كنقلبوا عليها من هنا، وهذه هي غاما زيرو وهذه هي الفا هنا 7.59، ولا بارتي لي سو لو فون كنقلبوا عليها في هاد البلاصه هادي الفا 7.59 هي هادي من هنا. احنا دابا خرجنا لي زاكسيون اكستيريور، نشوفوا دابا لي زاكسيون انتيريور. واحد الحاجه هاد لي زاكسيون انتيريور ils sont en fonction لواحد البيرميابيليتي ديال لي بارو. عندنا طرواكا راه جيت شرحتهم لكم اكثر في لو سيت. هنا غادي ناخذوا غير لو كال اللي فيه حنايا. عندنا سوا كونستركسيون فيرمي كتكون صغر من 5 دوغري، كونستركسيون بارسيلمون اوفيرت
كتكون بين 5 دوغري و 35 دوغري، و كونستركسيون اوفرت كتكون كبر من 35 دوغري. و كومون لا كالكولي بهاد الطريقه هادي ابارتيغ لوفرتور و الجهه فين حنايا كاينين ا بي صغيره ديال لوفرتور و ا بي كبيره. حنا في لو كا ديالنا حنا في كونستركسيون فيرمي دونك صغر من 5%. كاين كتحسب pour une surpression الراسة ou pour une dépression الراسة. ils sont en fonction le gamma 0 اللي حسبنا وكنخرجوهم عادي. هاد اس هادي surpression و دي dépression. بالنسبة للومبان الراسها 0.85 هي اللي كنعوضو هنا في غاما 0 سواء في سوربريسيون بوحدها سواء في ديبريسيون راسها 0.85 هنا ولا هنا. ولي بيربونديكولير البينيون حتى هي راسها اس في سوربريسيون و ديبريسيون. حنا حسبنا الكوفيسيون ديال لي زاكسيون اكستيريور و الكوفيسيون ديال لي زاكسيون انتيريور. نقدروا نحسبوا هاد لو كوفيسيون سي ار بيان لي زاكسيون ريزولطونط. حنا غادي نشيماتيزيو هاد الشيء غنحطوه في ان شيما. غادي نحسبوا بعدا الاول هو لو فون نورمال او لون بان في الديبرسيون ابارتيغ من لي دوني اللي حسبنا. لي دوني شنو هما سي او و سي اي اللي حسبنا ودرناهم في دي طابل. دونك هاد لي شيما هادو لي باروا فيرتيكو وهادو وهادو لي طواتور. هاد الجهه الاولى لي زاكسيون اكستيريور سي او، الجهه الثانيه سي اي، والجهه الثالثه سي ار. هاد سي ار هادي كما قلنا كتساوي سي او موان سي اي. اش غادي نديرو؟ هذاك الشيء اللي حسبنا لي فاس او فون و لي فاس سو لو فون وفي السي او وفي السي اي غادي نحطوهم هنا. هذاك الشيء اللي في لو طابلو. دونك الاولى هي هذيك فاس او فون 0.8 فاس سو لو فون ناقص 0.31. بالنسبه لي زاكسيون انتيريور 0.42 اللي جبدنا من هذاك الدياغرام. اش غادي نديرو؟ غادي نديرو 0.8 ناقص 0.42 ناقص 0.31 ناقص 0.42 وهادشي كامل غادي نحطوه هنا. واش غادي نديرو؟ هادي ناقص هادي نحطوه في جهه اخرى. هذا هو لو ريزولطا. بالنسبه للطواتور نفس الشكل، غنحطو داكشي اللي خرج لينا ونديرو لو موا. هذا هو لو ريزولطا. انا غادي نخلي لكم لو ريزولطا فينال ديال كلشي داكشي اللي حسبنا. هنا كما كتشوفوا لي باروا فيرتيكو و لي طواتور لي بيربونديكولير لومبان و لي بيربونديكولير البينيون. هنا سي او les actions extérieures, les actions intérieures sur pression ou dépression. CR c'est pression في dépression. هادي ناقص هادي راه هي هادي، هادي ناقص هادي هي هادي. ونفس الشكل بالنسبه لهادشي كامل ونفس الشكل بالنسبه لي بيربونديكولير او بينيو.